عمو. شرف عمي شرف، انا ما بشوف وشك الا بالمصايب. تعال يلا. شو عم تسووا هون؟ ما عم نساوي شي بابا. كنت عم عينها طنجرة لسالي. طنجرة؟ طنجرة ولقيت غطاها والله. أنا كنت رايحة. يلا bye. أهلين عمي أبو سالي، شرفت شرفت. أبوك بعت لي خبر، شو بده مني؟ والله ما بعرف، بس زعلان مشان قصة البيت. زعلان؟